يقول السائل: هل يجوز الكذب لإصلاح ذات البين أو لحقن الدماء؟ وهل يصح قول كذبة بيضاء؟ الكذب يجوز لإصلاح ذات البين، وهذا ثبت في الحديث الصحيحين أنه عليه الصلاة والسلام قال: ليس الكذاب الذي يقول خيرا أو ينمي خيرا، في حديث سهل بن سعد الساعدي، وكذلك في حديث أم كلثوم أيضا، وفي عند مسلم: ولم أره يرخص في شيء من الكذب إلا في حديث الرجل امرأته والمرأة زوجها، وكذلك في الإصلاح بين الناس، والكذب في الحرب. فالكذب لإصلاح ذات البين هذا مما جلت عليه السنة، لما فيه من حقن الدماء ولما فيه من تقارب القلوب والمصالح العظيمة المترتبة على ذلك. وهنالك أنواع من الكذب في بعض المسائل اختلف العلماء هل يجوز أو لا يجوز، لكن في هذه المسائل جاء الحديث نصا فيها. أما قول كذبة بيضاء، الكذب ليس فيه أبيض وأسود وله ألوان، الكذب لا يجوز، الأصل الكذب كله لا يجوز، وهذا في الحقيقة من تسمية الشيء بغير حقيقته، وهذا يعني من باب تدريج الباطل، ومثل ما يقع من كثير من الناس تسمية الأشياء بغير مسمياتها، والعبرة بالحقيقة، العبرة بالحقيقة، كما يسمون الخمر بأسماء أخرى، مشروبات روحية ونحو ذلك، كما قال عليه الصلاة والسلام في حديث أبي مالك الأشعري عند أبي داود لا يشرب، وكذلك عند أبي داود وابن ماجه أنه عليه الصلاة والسلام قال: لا يشربن أناس من أمة الخمر يسمونها بغير اسمها، فهذه أشياء واقعة، التلبيس والتزوير بالمسميات التي ظاهر حق وهي باطل، فيسمون الباطل بكلمات يعني تدرجه، كما أنهم يشنعون الحق بعبارات حتى تكره النفوس، كما يقع لأهل البدعة في وصف أهل السنة حينما يصفونهم بألفاظ حتى تستوحش القلوب والنفوس، وكذلك أيضا يعمدون إلى تسمية الأمور المحرمة والتي فيها فساد وشر بتسميات باطلة، كما يعني يدعون إلى الشر والفساد والسفور والاختلاط ونحو ذلك من الأمور المحرمة، هو سائر ما يروج له المفسدون، ويتبعهم أناس عن سوء نية أو عن حسن أو عن جهل، فيسمون هذه الأشياء الباطلة بأسماء تروق للنفوس كالحرية والتمدن ونحو ذلك. كل هذا واقع، والواجب الحذر والتحذير من هذه الأشياء، ومن هذا الجنس قول كذبة بيضاء ونحو ذلك، فالكذب كله محرم ولا يجوز إلا ما استثني، كما أن الشارع استثنى أشياء مما حرمها في باب الربا والحرير والذهب.